السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا: الضابط الثلاثيني والطالب المراهق، ويا البارت 25. هيلين اضحك. حسن: يلا انا اترخص. هيلين: هلا بيك خويا. حسن: دير بالك على نفسك، وش وقت ما تحتاجيني تلقيني يمك. هيلين: بعد روحي اخوي، خويا اريدك سالم، ربي يحفظك لاهلك. حسن: يلا في امان الله، دير بالك على نفسك ولا تفتحين الباب ابد، خوش؟ انا 3 ايام اسبوع انا يمك. هيلين: هلا بيك خويا. طلع حسن، دخلت البيت مختنقة. كان حسن شوية مونسني وما صرت بوحدي. هاجت علي المواجع، هاجت علي كل شي. اوف يا وجع قلبي، بكيت. اخ ولكم ارجعوا لي، ايش بيكم ماما وبابا؟ رجعوا عافية، تعبت من البكي. وانا نايمة ندق باب، قمت غسلت وجهي. منو؟ ام غسان. خالة انا ام غسان. هني فتحت الباب. هلا باجي، تفضلي. ام غسان: هلا بيك ماما، شلونك ولك اخبارك؟ من عمت عيني عليك ماما، سودة علي. هيلين ابكي. ام غسان: ماما لا تبكين، انا امك، والله اروح فدوى لهالدموع، لا تبكين، ايش تردين؟ انا موجوده ماما، لا تبكين. هيلين: تفضلي باجي. ام غسان: زاد فضلك ماما. ماما شنو هذا النداره؟ اروح فدوى لايدك، عود انا اجيت اساعدك. هيلين: فدوى لقلبك باجي، لا ماكو داعي، نظفت البارحه. ام غسان: شلونك ماما، شخبارك؟ هيلين: شلوني باجي؟ وابكي. ام غسان: سودة علي ماما، كافي لا تبكين، شبيش ماما؟ شنو صار وياك؟ هيلين: راح اسولف لك اللي صار وياي. لحد البارحة من نتزوج وانا ما تحملت، تركت البيت، طلقني واجيت البيت اهلي، جابني حماي اخطيه، هو كلش حباب وساعدني، وهنا انا هسه اريد ارجع اكمل دراستي. ام غسان: الله يساعدك ماما، انا وياك ما راح اتركك، انا سندك، وراح اروح باكر واشوف دوامك، لا تضيعين تعبك هيك وانتي شاطرة. هيلين: فدوى لقلبك باجي. ام غسان: هلا ماما، يلا ماما باي. هيلين: هلا باجي. فهد: غضبت من حواء وصارت زوجتي شرعا وقانونا، مبروك. حواء: الله يبارك فيك حبيبي. حبيبي. فهد: ها حبي. حواء: ها بعدني، انا بعدني مشتاق لك. فهد: تعاي نامي بحضني. حواء: لا انا مشتاقت لك بعد. فهد: حبي ما يصير هيك، راح تتأذين، انتي هسه متأذية. حواء: واذا عادي، انا مشتاقت لك. فهد: تعالي، بس اذا صار بيك شي مو على مسؤوليتي. حواء: ماشي حبيبي. فهد رجعت قربت منها. انا اقوم اسبح. حواء: اسبح وياك. فهد: تعال. دخلنا سبحنا. اكو شي ما حبيته بحواء، انه جريئة اكثر من اللازم، يعني انا اللي مثلها لازم تخجل شوية، بعدها عروس، بس هي رأسا ذبت ميانة. حواء: حبيبي جوعانة. فهدي: حبي عادي، البيت بيتك، قومي انتي سوي اكل. حواء: ماما انا بعدني عروس، خلي ريم الورقية تسوي لي اكل. فهد: البنات هسه نايمات. حواء: عادي قعدهن، يعني تقبل انام وانا جوعانة؟ فهد: حبيبي مو سوي، قومي سوي اكل، بعدين انا مشتهي من ايدك اكل. حواء: ما اقدر، انا تعبانة، راح انام. فهد متعجب. حواء: تصبح على خير. فهد: وانت من اهله. هيلين: مرت الايام وانا احس نفسي تلعب وكل شوي اتقيأ. حسن: ايش بيك هيلين؟ هيلين: ما اعرف، نفسي تلعب. حسن: قومي لبسي، خلي اخذك للدكتور. هيلين: لا ما يحتاج. حسن: قومي ولد، شوف وجهك صاير ليمونه. هيلين: لا ما يحتاج، اصير هسه اصير احسن زينه. حسن: قومي بدلي، يلا راح انتظرك. هيلين كملت لبست البنطلون رصاصي وقميص وردي وشال رصاصي مشجر وكاب وردي وكعب اسود وجنطة سوداء ومكياج خفيف كلش، خليت عطر ونزلت. حسن: بويا مو ورا قنبلة. هيلين: حسن، وسديت عيوني. حسن: يلا نمشي. مشينا، حجزنا عند الدكتور وانتظرنا السرة. دخلت. السلام عليكم دكتورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدكتور: عليكم السلام. هيلين: الدكتورة نفسي تلعب وراسي دايخ. الدكتورة: سوي تحاليل، تعالي. هيلين: ماشي. حسن: ها. هيلين: نسوي تحاليل. حسن: ماشي. هيلين: سوينا تحليل وكو لون ربع ساعة يطلع التحليل، انتظرنا لمن ابو التحليل. الف مبروك، زوجتك حامل. حسن صافن. هيلين صافنة، حامل؟ حسن: الف مبروك ام صغير. هيلين: لا لا لا، ما اريد شي من فهد، لا لا لا، ما اريد اي شي من فهد، كسرني هو، كسرني، ما اريد شي منه، هو سبب تعبي هذا، هو كله منه، لا لا ما اريد، ما اريد الطفل، نزله. حسن: ايش ايش؟ هيلين خليت ايدها على حلقها. ايش ايش بيش تسود انتي؟ هيلين: لا ما اريد، ما اريد. حسن: ما اريد شي منه، ما اريد، وابكي. حسن: ايش كافي، خليه تفحصك الدكتور، كل شيء له حل. هيلين دخلت الدكتور. الدكتور: ليش هالبكي؟ هذا بزغ من ربك. هيلين: والنعم بالله، بس انا ما اقدر اربي طفل، انا اريد احد يربيني. الدكتور: رجلك وياك، تساعدوا بيناتكم. هيلين: رجلي متزوج وطلقت منه. دكتور العد هذا منو؟ هيلين هذا حماي. الدكتورة بس ماما هذا الطلاق باطل، ذب علي يمين الطلاق علي. دكتورة هذا باطل لان انت حامل يعتبر. يا عمي هسه انا بعدني على ذمته. الدكتورة اي وصار لك 3 اسابيع بالحمل. هيلين شكرا دكتور، تعبتك. الدكتور هلا ماما، الله يقومك بالسلامة. هيلين شكرا. حسن ها هيلين. هيلين نرجع للبيت ونحكي كل شيء. حسن ماشي. هيلين رجعت للبيت، نزعت ملابسي، لبست تراك لحد الركبة وشال ونزعت ونزلت. حسن ها هيلين. هيلين سولفت له كل شيء. حسن صحيح يعتبر هذا طلاق باطل. هيلين هسه ما اريد فهد يعرف بشي. حسن بس شن ابو، بس هذا ابوه ونفسه، هذا ابوه قتل ابنه. حسن الله كريم. هيلين مرت الايام وداومت في المدرسة، صار على حملي 3 اشهر، بس تعبت، شغل البيت ودوام وحمل، تعبت حيل، قمت ابكي وتعبت حيل حيل بمعنى الكلمة. قعدت الصبح، نظفت البيت وسحبت، سبحت وسويت ريوق وبدلت ورحت للدوام. صباح الخير بنات، صباح الورد. هيلين طبعا سارة شايلين كلش ضجت، وانا صرت عزالية كلش، ما دخلت بشي، ما ادخل بشي، اقعد بالصف واسكت. طلعنا البيت، رجعت سبحت، نمت 5، سويت اكل وقريت، كملت تحاضري، قمت غسلت ملابسي وكويتهن وعلقتهن. ام فهد يمه فهد. فهد ها يمه. ام فهد يمه مرتك ما جاي تشيل شغل ويا النسوان خوانك، وهذا الشي ما يصير يمه. حواء خالة انا بعدني عروسة. ام فهد يمه عروسة ايش، صار لك شهرين معرسة. حواء خالة انا ما اقدر اشتغل. ام فهد ليش، مو كنتي ببيت اهلك تشتغلين بوحدك؟ حواء انا ما اقدر اشتغل، اكو من يخدمني. حواء فهد حواء لزمي حدودك، لا حق علي ادفنك بقاعش بتل. حواء فهد تغلط علي. فهد مثل ما سمعتي، والله يجي من ايدي الله يزيده. حسن السلام عليكم. كل عليكم السلام. حسن شبيكم صوتكم طالع؟ ام فهد ماكو شي. حسن انا اريد اروح لبغداد كم يوم واجي، ماشي؟ فهد روحاتك كثرانة لبغداد. حسن اي متزوج وحدة، عندك مانع؟ فهد اي عندي مانع، شلون تتزوج على مرتك وهي بالتوادم؟ ما فاد يوم سمعت صوتها. حسن والله مثل ما انت طلقت حرمتك ورحت تزوجت عليها، تبدل الذهب بالفضة. فهد الزم حدودك حسن، ترى جاي تمسخ بيها. حسن الشيء الماسخ يحتاج لملح حتى يتعدل يا فهد. فهد انا اقوم انام احسن. حسن اشرد اشرد. هيلين قعدت الصبح، سبحت، بدلت، تريقت له ورحت للدوام. طالعة شفت جيراننا غسان بالباب. غسان ها اخوي، ها شلونك هيلين؟ هيلين زين الحمد لله. غسان دومك ان شاء الله، اوصلك بطريقي. هيلين لا تسلم، انا اروح. غسان بس المدرسة بعيدة عليك. هيلين عادي، احب اتمشى. غسان تعال اوصلك، ما طول بطريقي مدرستك. هيلين ما اريد شكرا، يلا اترخص، bye. غسان بايات. ال part 26. هيلين خليت ورحت للدوام، امتحنت، كان يوم عادي، امتحنت والحمد لله زينة بالامتحان. خلصنا دروس، خليت كل وطلعت للبيت. رجعت للبيت، نزعت ملابسي، دخلت سبحت، نمت. قعدت بال4:30، سويت اكل وقريت، كملت تحاضيري، قريت. امتحان كيمياء صار بال9. كملت، سويت عشاء سباكيتي وبيبسي، غسلت ملابسي الوسخة وملابس الدوام، تعشيت وكملت، باوعت على التلفزيون، قاعد على التلفزيون، ندق الباب. منو؟ ابو السحب انا. هيلين من ورا الباب تفضل عمو. ابو السحب عمو اريد فلوس السحب. هيلين عمو انا ما عندي هسه، ما عندي عمو انا ما عندي هسه، انطيك. ابو السحب عمو كل يوم ادق بالباب ماكو احد، هذا اخر يوم، لو تدفعون لو اطفي السحب. هيلين براحتك عمو، سوي اللي تريده، انا اللي تريده. ابو السحب راح اطفي السحب. هيلين هذا هو ربي، تعبت والله تعبت، ربي ارحمني برحمتك، اغمرني بعطفك، ربي ربي يا غفور يا رحمن يا رحيم، ارحمني برحمتك، ربي الهي ارحمني واغمرني بعطفك يا رحيم يا من. انا تعبت بعد، لازم اعتمد على نفسي، انا لازم اعين نفسي، لين وين ابقى هيك؟ عمت والدمعة على خدي، شلعة شالة شمعة، ولين اخاف من الظلمة، ونمت. الله كريم. حواء فهد فهد. فهد ها. حواء اريد اطلع. فهد ماشي، من ارجع من الدوام. حواء انا هسه مختنقة. فهد حواء قلت لك من ارجع، ليش تلحين؟ حواء تقبل ام ابنك ضايجة؟ فهد حواء انت حامل؟ حواء اي حامل. فهد ايش قد صار لك؟ فهد ما ادري بس حامل. فهد جهزي نفسك، من باكر من ارجع من الدوام اخذك للدكتور. حواء ماشي حبيبي. فهد انا نازل. حواء ها وين نازل؟ لازم اشتاقيت لها. فهد وإذا اشتاق لها وأنتي شنو دخلك وتبدين شنو تبدينه بالضبط؟ حواء أنا مرتك، ممنوع تفكر بغيري. فهد بت الكلب، بت النعال، انعل يومك يا ابو الساعة السوداء صرتي بي مرتي، ليش ما اريدك؟ فهمي فهمي فهمي. حواء انا مرتك فهد، ممنوع تفكر بهيلين. فهد ولج بت النعال انتي اخذتيني منها، انعل يومج يا ابو الساعة اللي صرتي بيه مرتي. حوراء وانا ايش دخلني، انت اللي ممنوع تروح لغيري، مو كافي ضميت عنهم سالفة. فهد بت الكلب تعيريني بت النعال، هاي كلها سوالفج. حوراء انت اللي الي. فهد لا لا انا مو الك، افهمي، انتي اخذتيني من هيلين، ليش هيجي شنو تردين؟ مو كافي قلتلج ابني بيدي، مو كافي طلقت مرتي، مو كافي تردين الله اطلقك وما يهزني جفن، وين ما تردين تحجين احجي، وش تردين قولي، تعبت انا تعبت. حوراء انا ما احبك ولك راح احبك ولا راح يجي يوم وافكر بيك، انا ما اريدك وانا ما اريدك، انتي شنو ما عندك كرامة؟ حوراء افهمي، حوراء ما احبك ولا اريدك وما اريد، كافي حوراء، اذا عندك كرامة روحي. حوراء وابنك اللي ببطني. فهد انا مو قلت بدون جهال، مو قلت بدون جهال، ليش هيجي؟ ليش من اسألك تقولين ماخذة حبوب مانع؟ حوراء ليش ما تريد طفل مني؟ ليش شبيه؟ فهد انتي وحدة ما يشرفني تكونين ام ابني، افهمي. حوراء انا ام ابنك، قبلت او ما قبلت فهمت. فهد بنت الكلب لا ترفعين صوتك علي، انعل يومك، اشو تعاي. وطيحت عليها دق، وين اللي توجعها وين اللي توجع. خليت ونزلت جوا للحديقة. حوراء الله لا ينطيك. نزلت للحديقة اشرب جقارة وحدة ورا وحدة، لا تذكرت هيلين اختنق اول مرة اطيح دموعي فرقاها اذاني حيل، انجبرت هيلين اتركك، اذا تعرفين الحقيقة هم كنتي راح تعوفيني لو تبقين وياي. هيلين انتي مرتي وانتي مريتي اميرتي، اعرف اذيتك يا روحي بس بدت اكرهك بيا، ولك مشتاقلك، ولك ما نايم مرتاح، ولك انتي روحي من الدنيا، ولك هيلين ولك احبك. هيلين قعدت من الصبح، نظفت البيت وطبخت غدا وطفيت عنه، سبحت ولبست ملابس، سويت ريوق وكملت، رحت دوامي، امتحنت كيمياء وكملت دروسي وطلعت من المدرسة ادور على شغل، دورت ما لقيت، بغيت ابكي وامشي. هسه انا ليش هيجي؟ ليش ما عندي حظ بكل شي؟ ليش هيجي بهذلتني فهد؟ ليش هسه انت مرتاح بحياتك وعفتني وعفت ابنك، ما فكرت بيا، ما اشتاقيت انه، ما حنيت الي، ما اشتاقيت الضحكة وسوالفنا الشقانة، ليش عفتني فهد؟ ليش ولك رغم كل شي سويت بيا بعدني احن لك، ليش فهد؟ ليش يا روحي؟ ليش عفتني؟ ليش فهد؟ ليش؟ امشي وابكي ودخلت للمطعم. مرحبا صاحب المطعم، هلا اختي تفضلي، شو تطلبين؟ هني خويا انا ادور على شغل. صاحب المحل خويا بس احنا ما محتاجين. هني زين انا اسوي اكل سفري، سمبوسه مقلوبه، دولمه، برياني، كبه مقليه، مقبلات. هاش قلت؟ صاحب المحل تعرفين تسوين؟ هيلين اي والله ضابطتهن. صاحب المحل اذا هيك okay اتفقنا، سويهن وانا ادز ولد ياخذهن. هيلين هذا هو اخي، ابلش من اليوم. صاحب المحل مثل ما تبدين، هذا من اليوم، هذا هو من اليوم. هيلين ماشي راح اسويهن واخلي احد يجي ياخذهن. صاحب المحل هذا رقمي، تفضلي اختي. هني شكرا اخي، ايش قد تحسب لي بالشهر؟ صاحب المحل اذا عجبني الطعام وعجب الزباين احسب لك الشهر 200 او 300. هني ها شكرا اخي. رحت البيت وانا فرحانه، انا الغراض موجودة عندي. أول ما رجعت نزعت ملابسي بسرعة، سبحت ورحت سويت دولمة كبة مقلوبة برياني، وقوم قعدت عليها من 12 لحد 5، ظهري انكسر. خابرت على صاحب المحل، الو صاحب المحل، الو منو وياي؟ هيلين خويا انا البنية اللي اجت تدور على شغل، خويا انا كملت تقدر تجي تاخذها. صاحب المحل ماشي دليني على البيت، راح يجي ولد ياخذ. هيلين ماشي بابا باب لونه. صاحب المحل هذا هو، هذا اخو اختي، هذا اخو اختي، يلا في امان الله. هيلين الله يا اخوي. انتظرتهم على ما يجون، صارت الساعة 5:30، اجى الولد. منو؟ صاحب المحل خويا انا جيت اخذ الغراض. هيلين okay خويا، اجيت رحت لبست عباية على راسي وانطيته الولد الغراض. صاحب المحل شكرا اختي. هيلين هلا خويا. راح الولد، رحت نظفت المطبخ وغسلت الملابس، تغديت، قمت نمت شوية، قعدت 10:00 قريت واكلت ورجعت نمت. حسن حبيبي باكر انا اروح لبغداد اشوف هيلين، اخاف محتاجة شي. ريم ماشي حبيبي، سلمني عليها هواي هواي. حسن ماشي حبيبي. ريم ليش ما تخليني اروح وياك؟ حسن لا خليها غير مرة اخذك. ريم ايش وقت يعني، والله مشتاقة لها. حسن حبيبي مو هسه، خلي كم يوم يمرن واخذك وياي على اساس اروح للزيارة، مو تقولين لا حد، خلي الموضوع بيننا خصوصا فهد. ريم ماشي حبيبي تدلل. حسن قومي حضري ملابسي وتعالي يلا نام، وباكر وراي روحه وتعرفين الطريق. ريم ماشي حبيبي. فهد دخلت الغرفة لقيتها نفس ما هي، مبارك مجهزة نفسها ولا عبالك توه ماكلة كتلة والوسخ نايمة عليه. كشت. روحي حوراء حبيبي مشتاقتلك. فهد اخذت جهازي وبدت اطلع. حوراء منو؟ مجهزة نفسي مو مجهزة نفسي، ليش هيك تكسرني؟ تحمرتي والوسخ الجواج، قومي ولج نظفي الغرفة، ريحتها تكتل عيب، بالك مكتول بيها حية. قومي يلا ما اقدر انام هنا، شوفي الوسخ، شوفي هذا كله وتردين انام. شنو هاي؟ انت بشر حيوان ما تحسين؟ شنو شايلين دقمة الاحساس عندك؟